تعال أقولك ليه الفيروز الطبيعي غالي قوي ومفيش منه أحجام ضخمة كبيرة زي اللي بتشوفها على الإنترنت. وركز في الفيروز الطبيعي، الأحجام الضخمة اللي بيعرضوها دي بتكون هيولايت. خليني أعرفك يا صديقي إن الفيروز الطبيعي بيكون موجود في كهوف عبارة عن عروق في باطن الأرض وعبارة عن قشور. يعني إيه قشور؟ يعني ما بيطلعش أحجار صخرية كبيرة زي العقيق بمختلف ألوانه، التركواز، الفيروزي، الأبيض، وحتى الأخضر اللي بنسميه الفيروز التفاحي. وده مش بينطبق على الفيروز السيناوي وبس، كمان الإيراني وأحيانا الأمريكي. تعال بقى أعرفك على المنتج الروعة اللي عملته لك. درجة من درجات الصعوبة كمان التناسق بين ألوان الفيروز في الحجم وفي اللون وحتى التجزيعة، أو اللي بنسميها طينة الفيروز، اللي بتاخد وقت ومجهود علشان تطلع لك التحفة دي. وحتى لو قفشنا فيها حباية مش مظبوطة هنعيد من تاني وهنسحب الخيط وهنعيد الترتيب وهنشيل الحباية اللي مش مظبوطة، سواء في الشكل أو في الملمس أو في الحجم أو فيها ديفو ما ينفعش يعدي. تحفتين من الجمال هقدمهم لك من الفيروز السيناوي الطبيعي، 99 حبة، مقاس الحبات 9 ملي للقطعة. القمر دي فضة عيار 925، فيها القطعة المميزة بسرايا عابدين، والتحفة جدا جدا ومسكتها زي القمر. التحفة التانية لونها فاتح للناس اللي بتحب الأخضر شوية، برضو الفضة مختلفة، مقاس 8 ملي، عدد 99 حبة. وهفرجك على الفرق بين اللونين علشان تختار القطعة المميزة اللي انت عاوزها. الفضة معانا ما بتتشبهش، كل قطعة أو كل سبحة بتخرج بفضة مميزة بيها. اللون الطبيعي كمان ما بيتشبهش يا صديقي، وده الفرق بين اللونين. القطعة الغامقة بوزن 86.3 توتالي للفضة، والأحجار 24 فضة صافي، 62 فيروز صافي، قطعة مميزة جدا. القطعة التانية 71.7 توتالي الفضة والأحجار، 15.1 من الفضة و56.6 من الحجر الصافي، والاتنين ده منصر عابدين على الفضة والأحجار. أشوفك على خير.